السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الصحه ديالكم مزيانه؟ كي دايرين؟ كيف دوزتوا العيد ديالكم؟ كنتمنى لكم كاملين دوزتوا بخير وعلى خير، خرجتوا شي شويه، تسالاتوا شي شويه. المهم بصحتكم، اللي مشى يتسالى بصحته، اللي مشى عند العائله ديالو بصحته. صراحه انا العائله ديالي كلشي بعيد. هاد العام العيد الكبير جاني شويه ناقص، حيت كل عام كبير مور العيد كبير كيجيو عندي العائله ديالي، الوالدين ولا خوتي. المهم يجي شي واحد من العائله ديالي نشم فيه الريحه ديال العائله ديالي. ولكن هذا العام ما جا حتى واحد. جاو في العيد الصغير صراحه، واخا هكاك والله الا توحشتهم. عاوتاني عندهم العرس، يعني واخا كان ناويين يجيو ما يقدروش يجيو. ماشي مشكل، المهم بصحتهم. الله يخليكم العائله ديالكم، الله يخليكم الوالدين ديالكم ووليداتكم كاملين. كنتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم هاد النهار قد ضروري غادي نخرج ندير واحد غير دورة خفيف وظريف، غادي نشارك مع المشاهدين ديالي. صراحه والله الا طنجه كتصفر، نكذب عليكم. والله الا طنجه فيها قناط، حيت علاش فيه بزاف الناس، يعني على برا، يعني بزاف الناس اللي ساكنين، كل واحد اللي فين ساكن. اكثريه الناس كيجيو هنايا كيخدموا، ملي كتوصل هكا العيد هكا كيمشيو كيسافروا عند العائله ديالهم. ايوا نهار اليوم قلت غندير لكم واحد الدوره. هنايا كان بلون فيها جميع الحوايج ديال البحر، قلت ضروري غادي نشارك. هذا هو الوقت ديال، هذا هو الوقت ديال البحر. ايوا قلت غادي نشارك معاكم. شوفوا الباسي ديال البحر صراحه زوين. متحجبات، يعني تبحري وانتينا مرتاحه. راكم عارفين دابا انا الصراحه ما كنتبحرش نكذب عليكم. انا البحر كنمشي له، ولكن ما غادي ما كندخلش لما كنتبحر. صراحه كنخاف، انا من الصغر ديالي وانا كنخاف. ايوا المهم اخوتي خواتاتي، ان شاء الله تبقاو يعني كون دايره لكم فيديو ديريكت نسجل لكم الهضره ديريكت، نقول لكم الاثمنه، نقول لكم كل شيء. ولكن جاني فيه الموسيقى، كنطلقوا الموسيقى، وخفت يجيني كوبي رايت. لا بلاش صافي، معليش غادي نمسح الاوديو ونهضر في المونتاج. المهم انا هنا ديتكم زعما تبقى في هذا الفيديو. الصراحه فيه غير الحوايج زوينين، والحوايج كاملين ديال البحر. فيه الصنداله، فيه اللباس ديال الدراري صغار وديال النساء، ديال النساء كبار. المهم بحال حنايا نساء، يعني هكا شي حاجه ديال متحجبه. الصنداله ديالنا حنايا راسنا، كاين بزاف الحوايج، حتى الثلاجه الثلاجه هكا ديال الثلاجه، يعني دي معاكم هكا ديروا فيه مناضه ولا الماء ولا شي حاجه هكا. كاين كراسه، كاين كوره، كاين بزاف المسائل. المهم تبقى في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر فاش تشوفوا جميع المواد ديال البحر. صراحه عجبوني فيهم الحوايج بزاف بزاف بزاف، عجبوني والله لا عجبوني. ومهم انا هاد النهار ما كنتش ناويه كاع نصور لكم. درت غير الدور هكا نشوف ساعه، صورت حيت عجبوني الحوايج. قلت ضروري غادي نشارك مع المشاهدين ديالي، ما نقدرش ما غاديش نشارك معكم. واخا انا اكثر كنشارك معكم غير الخياطه. وهذا النهار قلت لا، هذا النهار يعني نشارك معكم الاجواء ديال البحر صراحه. ولكن عندنا واحد الحراره اليوم، الحراره كاينه في طنجة وصلت 45. فيه الريح ديالو سخون. تسدي السراجم احسن، الا حليتي السراجم كيدخل الهواء ديالو سخون. سبحان الله والحمد لله على كل حال. وزعما هذا هو الاجواء ديال البحر، هذا هو الاجواء ديال البحر. ما كرهناش نمشيو يوميا يوميا يوميا، ولكن ما نقدرش نمشيو يوميا. انا عندي الراجل الخدام، نمشي بوحدي ما يمكنش، ضروري خصني نمشي مع راجلي. ولدي عاوتاني الصغير ما نقدرش نديه يعني يوميا، على الاقل تدي واحد المره في السيمانه ولا جوج مرات كاع في السيمانه. ايوا المهم هذا هو الفيديو هذا النهار. ايوا كنتمنى لكم يعجبكم، وما تنساش في اللايك ديالكم، ما تنساش التعليقات ديالكم زوينه كما العاده. صراحه هاد الايامات القناه ديالي ما نعرف شنو فيها، شنو السبب، ما نعرف والله الا ما نعرف.
المهم اللي كيعرف ينصحني فشي واحد، الدولار كيهوت واحد الدرجة ما نقولكش. وبزاف الناس كيتفرجوا ليا في الفيديو كيقولوا ما كيدوزش اشهار، والله اعلم. وانا كندير الاشهار، كندير كلشي. في اليامات الاول كان كيدوز الاشهار، ودابا هاد اليامات هاد السيمانه كامله والدولار زعما صح داكشي كامل اللي تجمعت هوت حتى ما نقولكمش والله لازم الصراحه تعصبت شويه، ولكن معليش. بالنسبه يعني نتوما اللي غادي تشجعوني، نتوما اللي غادي توقفوا معايا، والله الا خمي كتلقاي هكا يعني شي واحد كيشجعك وكيكتب لك التعليق زوين، يعني الصراحة توقع يعني كتحسي راسك، كتقول ماشي مشكل، راني ندير هاد الفيديو، راني يمكن هاد الفيديو يطلع، يمكن هاد يعني يعجبهم. حنايا اصلا كنصور لكم غير الحاجه اللي غادي تعجبكم، ما كنصورش شي حاجه يعني اللي فيه الضرر ولا شي حاجه اللي ما غاديش تستافدوا منها. كنصور لكم غير الحاجه اللي غادي تستافدوا منها، يعني بحال مثلا كندير لكم خياطه، واخا ما كندير لكمش التعليم. انا ما كاش ندير لكم التعليم، ديما كنقول لكم كتبوا لي في التعليق ندير لكم التعليم، كل حاجه ندير لكم التفاصيل ديالها. ولكن على حسب كاين الناس ما كيبغيش يتفرجوا في التعليم، كيبغيو يشوفوا جلابه كيفاش خرجت، جلابه مكموله، كيبغيو يشوفوا جلابه مكموله وبالخدمه ديالها بكل شيء. هاد اللون كيف جا معاه، كيشوفوا يعني بحال اللي متشوقين يشوفوا هذيك الجلابه كامله. انا هاد المره ان شاء الله غندير لكم حتى التعليم، وانا كنحطكم في جلابات مكمولين كل شيء، فاش تشوفوا الالوانات وتشوفوا هاد اللون جا مع هاد اللون. انا براسي بزاف من الحوايج كندخل يوتيوب، كندير هكا شي قناه هكا عجبتني عندها شي خياطه هكا، كنشوف اللون واش يجي مع هاد اللون، يعني واحد كيستافد من واحد. ايوا المهم هذا هو النصيحه ديالي، وكنتمنى تشجعوني، وان شاء الله ما يكون غير خير. اللي كيتمنى شي واحد شي حاجه ربي تحقق له، وربي كبير ربي كبير ربي كبير ربي كبير. مهم ما ديروا والو في بالكم، راه الدولار هاد الايامات راه اصلا هوت كامل كيشكاو، كيقولك الدولار كيهوت. ماشي معليش ان شاء الله ربي كبير، غادي نطلعوا بالجهد ديال الله، بالجهد ديال الله، بالجهد ديالكم نتوما المتابعين ديالنا. وتهلاو في راسكم بزاف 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 بزاف، وكنتمنى لكم كاملين دوزتوا العيد زوين. اللي مريض الله يشافيه، اللي مات الله يرحمه ويسع عليه، اللي في الحياة ربي يحفظه. هادشي اللي غنقوله. وتهلاو في راسكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. وشجعوا اختكم كريمه، شجعوها فاش يكون عندها القوه. شي مره كيمشي ليا القوه، شي مره كيجيني صراحه توقع، شي مره كنقول ما شحال جلاب صراحه جليل بات، شحال خرجت صراحه جليل بات واعرين وما صورتهمش. حيت علاش شي مره وليله كيجيني واحد ما نقولكمش ماشي ما كنبغيش، ولكن سبحان الله العظيم. والمهم بالجهد ديالكم نتوما غادي نكون بخير ان شاء الله، غادي نوصل فين بغيت ان شاء الله، فاش نديركم الجديد، فاش تلقاو ديما الجديد. والمهم مع السلامه الى الفيديو المقبل ان شاء الله، وباي باي، مع السلامه.